اهلا بيكم. يا رب جميعا تكونوا بخير. وصفتنا النهارده هي بلح الشام، هنعمله بطريقه سهله جدا، ولو مبتدئ او عايزه تعمليه تابع معايا الفيديو ده. مكوناته بسيطه وهيطلع معاكي مقرمش زي اللي بنجيبه من بره واحسن. لو جديد على القناه وما اشتركتيش اشتركي ويلا نبدا. عندي 4 كوبايات دقيق حوالي 500 جرام، 3 معالق كبار نشا حوالي 40 جرام، والنشا بيخليه قرمش. كمان ممكن تستخدمي معاه معلقتين من السميد المسبوسه بيدي قرمشه اكتر. 6 بيضات، نص لتر ميه 500 جرام، تلتين كوب زيت حوالي 140 جرام. والزيت بالنسبة لي أحسن من الزبدة، يعني أنا جربته بالزيت والزبدة بس الزيت اداني نتيجة أحسن. معلقة كبيرة سكر، وربع معلقة صغيرة ملح، 2 باكت فانيليا حوالي 10 جرام. والمقادير بالكوب والجرام هتلاقوها في صندوق الوصف تحت الفيديو. أول حاجة هجهز السيرب أو الشربات. 3 كوبايات سكر، هضيف لهم كوباية ونص مية، هسيبهم يغلوا وهضيف لهم شريحة ليمون وفانيليا. ومية هرفعه من على النار وهسيبه يبرد بدرجة حرارة الغرفة. شربات بلح الشام بيبقى تقيل بارد. في طاسة على النار هضيف المية والزيت والملح والسكر، وأول ما يبدأوا يغلوا مع بعض بضيف الدقيق والنشا بالشكل ده. ولو انت هتعملي الجزء ده ببطء ممكن ترفعي الطاسة من على النار عشان المية ما تقلش. بقلب لغاية ما المكونات بتاعتي كلها تختفي وتكون عجينة بالشكل ده. بقلبها دقيقتين على النار وبرفعها. بفردها على أي حاجة مفتوحة من الجوانب وبسيبها تبرد تماما قبل ما اضيف لها البيض عشان البيض ما يستويش من سخونة العجينة. انا عشان اختصر في الوقت بنزلها في العجان وبردها بالكف بالشكل ده. العجينة بتاعتي بردت، هبدأ اضيف البيض واحدة واحدة، لما بلاقيها اختفت بضيف التانية وهكذا لغاية ما الكمية بتاعتي كلها تخلص. بضيف الفانيليا. ده قوام العجينة بتاعتي بيبقى بالشكل ده. اما بالنسبة للتشكيل انا هستخدم كيس الحلواني القماش لان العجينة ناشفة شوية فمحتاجة حاجة قوية اعرف اشكل بيها. وهستخدم القمع ده شكل نجمة مقفولة شوية وده بيدي شكل بلح الشام. في طاسة فيها زيت بارد بنزل طرف المقص في الزيت وبقص العجينة بتاعتي بالشكل ده، او بايدي فيها زيت وبفرد العجينة على 4 صوابع وبنزلها في الزيت بالطريقة دي. انا بحب الطريقة الاولى بصراحة اللي هي طريقة المقص، سهلة وسريعة وبتنجز معايا. ولو لسه مبتدئة واول مرة تعمليها ممكن تشكلي العجينة على ورق زبدة بالشكل ده، بتستخدمي المقص او بايدك عادي، ودي اسهل طريقة فيهم. وبتدخليها التلاجة نص ساعة قبل ما تنزليها في الزيت، والطريقة دي حلوة جدا في انك بتعرفي تتحكمي فيها وقت القلي. كمان بتخلي بلح الشام يحتفظ بشكله، يعني الخطوط بتبقى بارزة اكتر. انا هحمره على مرتين عشان احتفظ بالقرمشة لاكتر وقت. عملتها معاك في فيديو قبل كده، كان فيديو الزلابية. وما بياخد لون خفيف بطلعه من الزيت وبسيبه ياخد من رطوبة الجو نص ساعة وبنزله في الزيت تاني، وبين كل مرة والتانية بسيب الزيت يبرد. ده اللي انا دخلته التلاجة نص ساعة، بنزله بايدي عادي جدا في الزيت. هنا هنزل بلح الشام بتاعي في الزيت لتاني مرة بعد ما سيبته يبرد. اما بلاقيه اخد لون ذهبي بطلعه على شربات بارد. وبكده وصفتنا خلصت. ممكن تقدميها بكذا طريقة، ممكن تفتحيه وتحشيه كريمة او جبنة كريمي او شوكولاتة، بس انا هكتفي برشة من الفستق كده بالشكل ده. جربوا بلح الشام بالطريقة دي وبعتولي تطبيقاتكم على بيج الفيسبوك او الانستجرام، هسيب لكم اللينكات تحت في صندوق الوصف. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك الفيديو ده، واشوفكم على خير في وصفة جديدة ان شاء الله.